فإذا عليك أن تغير هذا الأمر من الآن. أيضا تجد بعض الناس من المجاهرين بنشوفهم للأسف في الأفراح كوارث. تلاقي واحد جايب لك كارت البيت، يا أستاذ فلان كارت اليوم الفلاني فرح ابن فلان على بنت فلان، وعايزاك تشرفني في القاعة الفلانية، وإن شاء الله أنا هودي بنتي أحسن كوافير وأخليها تقعد ترقص قدامك وتلبس لبس عريان وولاد أختها وهم يقعدوا يرقصوا. بص أنا عامل لك كباريه، عايزاك تشرفني في الكباريه. قاعد تقرا الناس دي مجانين، يعني في يعقل واحد اللي عايش في جوال يقول لي تعالى اتفرج على مراته وهي بترقص، الناس دي عاليه. فتروح تلاقي ناس مبسوطه، اتفضل يا عم الشيخ تعالى اتفضل. ايوه اتفضل اعمل ايه؟ في انسان عاقل يقبل من اهل بيته بالمنظر ده ويقول لك احنا في فرح. يا ابني فين النخوه حتى بتاعت العرب، بتاعت الانسان العربي الطبيعي انه بيغار على اهل بيته؟ فتلاقي الراجل قاعد مبسوط قوي وبيعزم على الناس اتفضلوا، واهل بيته بيرقصوا جوه واللي لابسه عريان واللي حاطه مكياج واللي مش عارف ايه. انتوا بتعملوا ايه يا جماعه؟ تلاقي فلان ده مين ده مصور، احنا جايبينه صوره ما شاء الله، جايب واحد يصور بنتك بالمنظر ده، تلاقي منزلين صور على فيسبوك فرح فلان الفلاني وشفت البنت عامله ايه؟ ايه ده يا جماعه؟ ما هذه ايضا مجاهره بالذنب، ان انت بتعصي الله عز وجل. ومش بس كده، ده انت بتجاهد تقول لكل الناس تعالوا احضروا الذنب اللي انا بعمله. يا اخي طب ما تفرح بص حتى حاجه، بس انت تعصي ربنا عز وجل. بتعمل فرح محترم، الناس لابسه لبس محترم وقاعدين بتشري كل حاجه وبيفرحوا وبيسكوا كل شيء ولا اي شيء. يعني هو على عهد النبي صلى الله عليه وسلم الصحابه ما كانوش بيفرحوا، النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش بيفرح، ما كانوش بيفرحوا، كلهم كانوا بيفرحوا طبعا، ولكن دون معصيه دون ذنب. فاذا انا عايز حضرتك تتخيل كده النهارده لو انا مع واحد بعت لك جواب على البيت ولقيت مكتوب كده ان انا مدعوك يوم الخميس الجاي تيجي معانا، هجيب لك اكل وشرب وكل حاجه وتتفرج على مراته وهي بترقص، هتقرا الجواب ده تقول ايه؟ تقول ده اكيد انسان مجنون، ده مش طبيعي، ده اكيد واحد مخه فيه حاجه. فاذا على الجميع ان يحذر من المجاهره بالذنب. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.